شكون هي هادي؟ حتى انا واحد صاحبتي عندها السنطاح، انا ري على زهر عندها، بغيتو ليكم. اه شكون هي هادي؟ كتعق مساج مال. انت ال live طالع 1000 ناري عند شهر. يلا. هاي غادي دير لي دابا style تبع تبع ديال ال queue de cheval شعري، après نديرو ليه les extensions ديال ال queue de cheval. اي تنمر على المباشر. كنتنمر من بعد، شنو المشكل؟ جبتي الباندا. خصني نشطب. مجموع جاك حسن. خاص مازال تمشط من هنا. فيس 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 فيس. انوريك كيف. فيس فيس شيماء. شنو هي فيس؟ يعني سكتي ماشي مشكل، انت غادا للدار، اش باغا تولي نضرب لك ولا لاك؟ شيماء غادا للدار. شكون كان كغادا للدار؟ في غادا. دابا انت وليت فيك الخشونه. علاش؟ واش غادا للدار ولا ما غاداش للدار؟ وراه قلنا لك ما غاديش للدار. اش قلت لك قبيلة؟ غنمشي ندير power bank لمولاتو. بقى عندي داك النهار. خصك la laque، خصني commander. ماشي مشكل. شوف لا ما بغيتش la laque oui. ماشي يبقاو راسك في كامل. ماشي ضروري هذيك، نقدر نخرج القصة من القدام شوية. يلا قصة. نخرج جوج زغيبات هكا بحال سرقت الزيت. حيدي حيدي. من كازا. كان اللي خاصك مازال تجمعيه الفوق هنا صح. لا واه، لا واه، انا نحطها لك هنا. والله انت كان خاصك تجمعيه الفوق. ويلي ويلي شيماء. القصة تخرج ليا، القصة راه وصلت ما ليا. خرجاش، ما خرجاش، غندير لها واحد العين. ولا خرجتها دابا؟ ما تخرجيهاش، حاولي ما تخرجيهاش دابا، اقسم بالله. الدريات خاصها مازال تجمعوا ليا الفوق اولا لا؟ شوفوا انا professionnelle في الرفعة. زكاي زكاي زكاي. تحطي لي هنايا ما كنتي واحد القرن. وكيعجبني انا ندير لك تشوف الفوق صاحبتي. شيماء. ها هما قالوا لك اه. حيد حيد. شتي؟ راه كتخيل راس ربعين. غيطلق لك الشعر من هنايا، عندك الشعر. ما يطلقش، ما يطلقش. دابا خاصها تزيد ترفعو. شتي؟ oui طلعي. ها كيبان هابط، راه انا كنحس كنعرف. بلاتي بلاتي. هات. هاك. عرفتي داك هي ما كانت كدير ليا ماما فاش كنبغي نمشي للمدرسة. كيعينيك كيمشيو مجبدين. كان كيلبسوا ليا الشينويه. خبرك انا ماما بقات كتمشط ليا وانا كنمشي للمدرسة. انا خصني نبكي حتى ال cinquième. انا ماما كتحطني على الراس باش تبقى مشطيتك خرجوا لي الدم. انا اول مرة مشيت للحمام بوحدي فاش كنت في الباك، قسما بالله. وفي ال cinquième عاد باش ما بقاتش كتمشط ليا شعري باش نمشي للمدرسة. quatrième كنمشي بكرينات، كنمشي انا باقا نعقل راسي، انا مازال في الخامس، مازال ما تدتش الشهادة. في الخامس كنمشي.